بيبدأ فيلمنا سنة 1954 وبنكون في سفينة كبيرة جوه المية، وبنروح لبطل فيلمنا المحقق تيدي دانييلز وبنشوفه وهو دايخ وعنده زي دوار بحر وبيحاول انه يفوق نفسه، وبعدين بيخرج بره عشان نشوفه وهو بيتعرف على المساعد بتاعه اللي اسمه تشاك، وبيقول له تشاك انه هيكون معاه في المهمة اللي هم رايحينها، وبيسأله تشاك وبيقول له انت متجوز؟ وبيرد عليه تيدي وبيقول له كنت متجوز بس مراتي ماتت بسبب ان البيت ولع بيها، وبنشوف انه بيفتكر مراته اللي ماتت دي. وبعدين بيوصلوا على جزيرة وبيكون فيها مستشفى للمجرمين، ومش اي مجرمين، دول المجرمين المختلين عقليا، وبيكونوا رايحين عشان يحققوا في قضية اختفاء مريضة. واول ما بيوصلوا بيقابلوا مدير الامن، وعايزك تركز معايا في كل مشهد هتشوفه. بنشوف ان كل الحراس بيبصوا له بنظرات غريبة، وبعدين مدير الامن بياخده معاه المستشفى وبيعرفوا على المكان، وبيقول لهم ان المستشفى او السجن ده متقسم لثلاث اقسام A و B و C. A بيكون مبنى للرجاله، وB مبنى للسيدات، وC ده بيكون محطوط فيه المجرمين الخطيرين جدا، وممنوع اي حد يدخل هناك غير بتصريح من مدير المستشفى شخصيا. وبعد كده بيطلب منهم انهم يسلموا الاسلحه اللي معاهم، وبنشوف ان تيدي بيطلع سلاحه، وركز معايا في الحته دي، المساعد بتاعه ما بيكونش عارف يطلع السلاح وكانه اول مره يعمل حاجه زي دي، وبيستغرب منه تيدي جدا. وبعدين بيروح هو والمساعد بتاعه عشان يقابلوا مدير المستشفى، بس هما في الطريق بنشوف المساجين المرضى بيبداوا انهم يضحكوا لتيدي وبيشاوروا له من بعيد، وبنشوف ان اشكال المرضى بيكون مخيف ومرعب جدا. وبعدين بيوصلوا لمكتب مدير المستشفى دكتور كولي، اللي اول ما بيشوفهم بيرحب بيهم وبيبدا انه يشرح لهم ازاي بيعالج الناس بالطرق الحديثه، وبيقول لهم ان الطرق دي ما بيبقاش فيها اي نوع من انواع الالم. المهم ان دكتور كولي بيقول له احنا جايبينك هنا عشان تحقق في قضيه اختفاء مريضه اسمها ريتشل، والمريضه دي خطره جدا، وبيقول له انها قتلت 3 من عيالها عن طريق انها غرقتهم في بحيره البيت. وتيدي اول ما بيسمع الكلام ده بيظهر عليه علامات تعب وبيدوخ، وبيبدا يشوف ذكريات من ايام الحرب، وبيفتكر اشكال الناس وهي ميته في الشوارع وكانوا متجمدين، وبيطلب من الدكتور انه يديله برشام للصداع. وبيكمل كلامه عن ريتشل وبيقول له انه مستغرب هي هربت ازاي، لان باب اوضتها كان مقفول والشبابيك كمان عليها حديد، ومش عارفين خرجت ازاي. وبيروحوا فعلا عشان يفحصوا الاوضه لكنهم مش بيلاقوا اي حاجه، بس تيدي بيبص ورا السرير بيلاقي ورقه تحت البلاط، وبيفتح الورقه دي فبيلاقي مكتوب فيها قانون رقم 4 من هو 67، بس محدش بيبقى فاهم ايه اللي مكتوب من الكلام ده. وتيدي بياخد الورقه وبيحطها في جيبه، وبيروحوا بعد كده مع مدير الامن اللي بيوريهم المكان بره المستشفى، وبيقول لهم استحاله انها تعرف تهرب من المستشفى بسبب الصخور والميه كمان. وبيشاور تيدي على مبنى عالي زي البرج، فبيقول له مدير الامن انهم فتشوه وبرضه ما لقوش حاجه. وبعدين بيرجعوا المستشفى عشان يحققوا مع الممرضين، لكن كلهم بيقولوا ان ما حدش شافها. وبيسال على الدكتور اللي كان بيتابع حالتها، فبيقولوا له انه واخد اجازه وما حدش كمان عارف يوصل له. وبعدين بيخرج تيدي مع مدير المستشفى وبيطلب منه انه يبص على ملفات الدكاتره والتمريض عشان يحقق معاهم، لكن المدير بيرفض طلبه، وبيخرج تيدي من عنده وهو متضايق جدا وبيقول انه مش هيكمل التحقيق. وبنشوف ان لما بيرجع اوضته عشان ينام بيطلع الورقه اللي لقاها في اوضه ريتشل، وبيحاول يفكر يمكن يقدر يوصل لحاجه بس ما بيعرفش. واول ما بيروح في النوم بيحلم بمراته اللي بتقول له ان ريتشل ما هربتش من الجزيره، وبتقول له ان اندروليدس موجود معاهم في المستشفى. واول ما بيصحى بيروح بسرعه للدكتور وبيقول له انه عايز يستجوب بالمرضى اللي موجودين في المستشفى. الدكتور اول ما بيشوفه بيقول له هو انت مش قلت انك مش هتكمل التحقيق؟ فبيرد عليه تيدي وبيقول له انه في عواصف بره وانه هيقعد هنا لحد ما يلاقي ريتشل. وفعلا بيروح تيدي والمساعد بتاعه يقعدوا مع اول مريض واللي كان اسمه برين، وبرين ده صديقي قتل ممرضه قبل كده وقطع وشها بحته ازاز. ولما بيسالوه على ريتشل بيقول لهم انها كانت مجنونه وانها غرقت ولادها في الميه. لكن فجاه برضه تيدي بيتعصب وبيقوم يهجم على المريض، بس المساعد بتاعه بيقدر يهديه، وبيرجع تيدي يساله عن اندروليدس اللي مراته قالت له عليه، لكن المريض ما بيردش عليه. وبنروح بعد كده للمريضه الثانيه، ودي يا صديقي جريمتها صغيره، يا دوبك قتلت جوزها بالفاس. وبيبداوا معاها التحقيق وبيسالوها عن ريتشل لكن ما بتقولش حاجه جديده. ولما تيدي بيسالها عن دكتور شيان اللي هو الدكتور اللي متابع حالتها بتتوتر جدا، وبتطلب بسرعه كوبايه ميه من المساعد بتاعه. واول ما المساعد بيقوم بتاخد من تيدي النوت بتاعته وبتكتب له فيها حاجه وبتقوم تمشي بسرعه. ولما بيفتح عشان يشوف هي كتبت له فيها ايه بيلاقي ان كاتباله كلمه واحده بس، اهرب. ولما خلصوا التحقيق المساعد بتاعه بيروح عشان يساله وبيقول له هو مين اندروليدس ده؟ فبيرد عليه تيدي وبيقول له انه كان موظف في المبنى اللي مراتي ماتت فيه وهو السبب في الحريقه اللي موتتها. وبيقول له انا عرفت انه اتنقل هنا بعد ما حرق مدرسه وكمان قتل 2 تانيين، بس بيعرفوا انه مش جاي هنا عشان ينتقم ومش هيقتله. وبيقول له انا هنا لسبب تاني خالص، انا عرفت ان المستشفى هنا بتعمل تجارب على المرضى وفي كتير منهم بيموت بسبب التجارب دي. فالمساعد بتاعه بيقول له افرض انهم عرفوا انك كنت عاوز توقعهم، وبيقول له مش بعيد اصلا يكونوا هم اللي جابوك هنا عشان ما تطلعش تاني وتفضحهم. فبيتوتر تيدي اول ما بيسمع الكلام ده وبيقول له احنا لازم نخلص اللي احنا جايين عشانه ونخلع بسرعه. وفجاه
وفجأة بتيجي عاصفة ومطرة شديدة جدا، فبيرجعوا بسرعة على المستشفى وهدومهم بتكون اتبهدلت، وبيروحوا على مكتب المدير اللي بيكون في اجتماع، وبيسمعوا تيدي وهو بيقول انه مبنى A ومبنى B فيهم 42 مريض، ومبنى C فيه 24 مريض، يعني المجموع الكلي للمرضى 66 مريض. فبيبتدي تيدي يفكر في الكلام اللي مكتوب في الورقة اللي لقاها في أوضة ريتشل، مين هو رقم 67، وبيقاطعهم وبيقول للدكتور مين المريض رقم 67. فبيرد الدكتور عليه ويقول له يا ابني احنا ما عندناش هنا مرضى تاني، وكمان بيقول له للاسف مهمتك انتهت، احنا خلاص لقينا ريتشل، فيلا شنطتك واخلع. وبيروح تيدي بسرعه عشان يسالها كانت فين، لكنها كانت بتقول وبتعمل حاجات غريبه جدا، وبتقول له انا امبارح لما روحت البيت عملت الاكل لجوزي وعيالي وبعدين وديت العيال المدرسه. وفجاه بتتحول عليه وبتقول له انت جوزي، وبتحاول تهجم عليه، لكن الممرضين بيهدوها. وبعدين بنشوف تيدي تاني وهو بيتعب وبيجيله صداع شديد، لكن الدكتور بيديله برشامه تاني، وبيرجع تيدي عشان ينام. لكن اول ما بينام بيحلم برضه في فتره الحرب، وبيكون ماشي بين الجثث، وفجاه بتصحى طفله وبتمسك فيه وبتقول له كان لازم تنقذني. وهو ماشي بيشوف اندرو ليدز اللي كان قال ان هو السبب في موت مراته، وكمان بيشوف ريتشل وولادها الثلاثه وهم ميتين حواليها، وبتجيله مراته في الحلم وبتقول له لازم تلاقي اندرو ليدز. ولما بيصحى من النوم بيلاقي ان النور قاطع وكل ابواب المستشفى مفتوحه، وكمان المرضى كلهم خرجوا، والمساعد بتاعه بيقول له ما تيجي نستغل الموقف ونروح الجناح سي يمكن نلاقي حاجه هناك، والجناح ده بتاع المرضى الخطر. وبيروحوا هناك على انهم من التمريض، وبيشوفوا المرضى عشان يلاقوا واحد اسمه جورج، وجورج ده بيقول له ان المستشفى بتعمل تجارب على المرضى، وبيقول له ان المستشفى جابته هنا عشان يوقعوه وما يعرفش يخرج من هنا تاني، وانهم نقلوا اندرو ليدز من هنا وممكن تلاقيه في المناره، والمناره دي المكان اللي بيعملوا فيه التجارب هناك. وخرج بسرعه هو وتشيك عشان يروح المناره، لكن بيلاقوا ان الطريق بتاع المناره دي خطر جدا، فبيقرر تيدي انه يروح هو لوحده وتشاك يرجع. لكن وهو نازل من فوق الجبل بيلاقي زي كهف منور، فبيروح عشان يشوف مين جوه، وبيلاقي واحده بتقول له انها ريتشل الحقيقيه، وبيسالها انت ليه قتلتي ولادي؟ قالت له انها مش متجوزه ولا عندها عيال، وبتقول له كمان انها كانت دكتوره هنا، ولما اكتشفت انهم بيعملوا تجارب على المرضى عن طريق انهم بيعملوا لهم عمليه بانهم يدخلوا حديده من عينيهم ويقطعوا بيها الالياف العصبيه اللي في الدماغ، وبيقدروا عن طريق العمليه دي بانهم يتحكموا في مراكز الالم بتاعه المريض، وكل ده بيحصل في المريض من غير اي بنج. وبتقول له انهم هيعملوا معاك كده ويقولوا عليك مجنون ويحبسوك، وكمان هيدوك ادويه عشان يوهموك بالمرض. فبيفتكر على طول المسكن اللي الدكتور بيديهوله، وبتقول له ان اي حاجه من الحاجات دي بتحصل في المناره، وكمان بتعرفه ان المخرج الوحيد من الجزيره دي عن طريق المركب. وبيرجع تيدي بسرعه المستشفى عشان يقابل الدكتور كول اللي بيقول له هو انت لسه هنا؟ مش احنا خلاص لقينا ريتشل، زق عجلك. فبيقول له تيدي طب ما شفتش تشاك المساعد بتاعي عشان امشي؟ فبيرد عليه الدكتور وبيقول له تشاك مين يا ابني؟ انت جيت هنا لوحدك وما كانش معاك اي حد، عايزك بقى تعمل لايك وتركز معايا في كل اللي جاي. بيخرج تيدي بسرعه من عند الدكتور عشان يروح على المناره ويلحق المساعد بتاعه قبل ما يعملوا عليه التجارب، لكن فجاه بيظهر قدامه دكتور وبيهجم عليه عشان يديله حقنه، لكن تيدي بيقدر ياخد الحقنه منه وبيديها للدكتور. وبنشوف ان تيدي بيروح يولع في عربيه عشان يخلي الامن ينشغلوا بيها ويعرف يوصل للمناره، واول ما بيروح بيفضل يطلع دور دور وبيفتح الاوض لكن ما بيلاقيش اي حاجه لحد ما بيوصل للدور الاخير، وبيفتح عشان يلاقي قدامه مدير المستشفى قاعد على المكتب وبيهدده تيدي بالسلاح وبيقول له فين المساعد بتاعي؟ لكن الدكتور بيقول له السلاح اللي في ايدك ده ما فيهوش طلق، وتعالى اقعد قدامي عشان نعرف نتكلم انا وانت. واول ما بيقعد بيقول له ها ايه اخبار التعب والهلوسه اللي عندك؟ فبيرد تيدي عليه ويقول له التعب اللي بسبب الادويه اللي بتديها لي؟ قال له لا، التعب اللي بسبب الادويه اللي انت ما بتاخدهاش. وفجاه صديقي بنسمع الصدمه، بيقول له الدكتور انت مريض هنا بقالك سنتين، وبيقول له انت المريض رقم 67 اللي بتدور عليه. فطبعا تيدي بيسمع الكلام ده ومش بيصدق، وبيقول له فين المساعد بتاعي وعملته فيه ايه؟ وبيقوم الدكتور عشان يوريه سبوره مكتوب عليها شويه اسماء، وبيقول له انت كمان ما اسمكش تيدي، انت اسمك اندرو ليدز، وعملت شخصيه تيدي دي من دماغك، وبرده ما فيش حد اسمه ريتشل، انت غيرت اسم مراتك من دولارز لريتشل. وكمان بيقول له انت اخطر مريض عندي، وكل يوم بتحاول انك تاذي وتقتل حد، واحنا كل ده بنحاول نعالجك بكل الطرق الحديثه، بس لو ما خفتش هنضطر ان احنا نعمل لك العمليه الجراحيه اللي في دماغك عشان ما تاذيش حد تاني. وفجاه بيدخل عليهم المساعد بتاع تيدي او اندرو، فبيقول له تيدي هو في ايه؟ لكن بيرد عليه بكل برود وبيقول له انا الدكتور شيان المسؤول عن حالتك من سنتين. فبيرد تيدي وبيقول لهم انتوا كلكم هنا بتكذبوا عليا، لكن المدير بيقول له لو بنكذب عليك فين الحالات اللي احنا بنعمل عليها تجارب؟ فبيخطف تيدي من على المكتب مسدس وبيحاول انه يقتلهم، لكن بيلاقيه انه مسدس لعبه. ودكتور شيان او المساعد بتاعه بيقول له اهدى وانا هحاول افهمك. بيقول له مراتك كانت مريضه وكانت بتحاول انها تنتحر اكتر من مره، وانت عشان كنت مشغول في الحرب وفي الشغل ما كنتش واخد بالك منها، لحد ما في يوم رجعت البيت لقيتها مغرقه اولادك الثلاثه في البحيره. وفي اللحظه دي مدير المستشفى راح مطلع له صور ولاده وهم ميتين وقعد يفرجوا عليهم، وبيحصل لتيدي صدمه وبيقدر يفتكر اللي حصل كله. وبنشوف المشهد اللي رجع فيه البيت لقى مراته
مراته قاعده قدام البحيره وهدومها غرقانه ميه، واول ما دخل سالها فين العيال وردت عليه قالت له انهم في المدرسه. فقال لها مدرسه ايه ده النهارده السبت. وبيبص في البحيره لقى جثث العيال الثلاثه، فجري عليهم وهو بيصوت وبيعيط وخرجهم من الميه، بس للاسف كانوا ماتوا. وراح مطلع المسدس من جيبه وضرب مراته بالنار قتلها هي كمان، وقعد يعيط جنبهم. وهو بيفتكر كل ده اغمى عليه. واول ما فاق بنشوف الدكتور وهو بيساله انت مين، فبيقول له انا اندرو ليدز وجيت هنا عشان قتلت مراتي بعد ما موتت اولادنا، وبيقولوا ان ذنبهم في رقبته عشان ساب مراته لوحدها وهي مريضه. وبنروح بقى لاخر مشهد في الفيلم اللي كان فيه كل العظمه. بيكون اندرو او تيدي قاعد على باب المستشفى والدكتور شيان بيجيله وبيقعد معاه. واندرو اول ما شافه قال له لازم نسيب الجزيره ونهرب بسرعه عشان اللي بيحصل هنا خطر علينا جدا. فبيبص الدكتور شيان لمدير المستشفى وهو بيهز راسه اللي هو مفيش امل معاه وكده هيضطروا يعملوا له العمليه الجراحيه. وفعلا مدير المستشفى بيشاور للممرضين عشان يجهزوا اوضه العمليات. بعد ما بيعملوا كده بنشوف بعدها اندرو وهو بيقول للدكتور الجمله الشهيره دي: Which would be worse? To live as a monster or to die as a good man? وده معناه انه فعلا خف، بس عمل كده عشان مش هيقدر يعيش بذنبه وهو فاكر كل حاجه. وبيجي الممرضين عشان ياخدوه وبيخلص فيلمنا على اللقطه دي. لو وصلت لحد هنا يا صديقي قول لي رايك في الفيلم في الكومنتات وما تنساش تتابعني. سلام.